La préparation كيما على بالك c'est une préparation, je dirais pas comme tous les autres ولا normale, parce que c'est Champions League، واحد لازم يوجد لها، لازم كيما لازم الحال. نظن الحمد لله لحد الساعة الامور راهي تمشي مليح، وان شاء الله نكونوا في الموعد. هي كي تجي تشوف قبل ما نجو من الجزائر على بالنا بلي الحال راح يكون سخون، وكنا كيما يقول لك mentalement on est prêt pour affronter هاد السخانه هادي. Certes, elle va nous gêner, c'est vrai, mais كيما يقول لك on n'a pas le choix, il faut لازم نتاقلموا مع هذا. هي تجربه en tant que joueur نظن ماشي كيما في ال staff، وين en tant que joueur عندك une préparation تاع ماتش، تكمل الماتش تدخل في ماتش واحد اخر، mais تاع un staff شوية واعرة على un joueur، parce que مخك دائما يخدم ولازم تحسب الصغيرة والكبيره. نظن تجربه مليحة en tant que لاعب ودوكا en tant que joueur، en tant que مدرب. كي جينا، واش نقول لك، افريقيا هي افريقيا. كي جينا لقينا صعوبات كيما اللي لقيناهم هاد الخطره، لقينا صعوبات تاع النزل، تاع l'hôtel، تاع الملعب وين تدربوا. على كل حال احنا اللاعب الجزائري راهو موجد روحو لهاد الحوايج هادو extra-sportifs، لان معروفين هنا في افريقيا بهاد العوامل هذوما باش ياثروا على اللاعبين، ياثروا على la délégation، ياثروا على المدربين. والحمد لله حنا رانا واعيين بهاد المهمة هذه، ماشي حاجة صغيرة اللي راح تخلينا نتنرفزوا ولا نخرجوا من المقابلة تاعنا. Les conseils هي que il faut se concentrer sur le match تاعك، ما تخرجش من le match تاعك. كيما هضرنا ونعاودوها، il faut pas voir ce qui se passe autour de toi، واش هو داير بك، باش ما تتاثرش، لان راح نشوفوا حوايج اللي راح ياثروا كما يقول لك على المردود. لهذا نقول اللاعبين لازم يكونوا محضرين mentalement plus qu'autre chose، parce que هنايا c'est dur باش كما يقول لك باش تخلي هاد الحوايج يجوزوا هذوما، تشوف المنكر هذاك، تشوف، c'est dur, mais on sera derrière les joueurs jusqu'au bout ان شاء الله. Non, من باب واش صرالنا كي جينا تاع البيس تاع، je pense هذا حافز لينا، راح يحفزنا باش نزيدو كما يقول لك نضاعفوا الجهود ديالنا فيما يخص. وكما قلت لك احنا موالفين بهاد الصعوبات هذو، نلاقيوهم في افريقيا هاد الصعوبات، لهذا ما حش ياثروا علينا. من ناحية المناخ نظن علينا وعليهم، احنا لازم نكونوا كما يقول لك مركزين على المقابلة تاعنا، ما لازمش نشوفوا السخانه ولا نشوفوا الحاجة واحدة اخرى، لان العامل تاع السخانه صح ياثر، لكن راح نمدوا ان شاء الله اللاعبين، راح نسيو نحفزوهم باش يمدوا 200% ماشي 100% ان شاء الله. احنا كما يقول لك ملي راني هنا وانا نشوف اللاعبين، كما يقول لك même المدرب، عندنا chaque fois عندنا زوج ثلاثة مصابين، والحمد لله on arrive تما le groupe il a su réagir à chaque fois. Donc ان شاء الله اللي يلعب، احنا واش نقولوا، parce que du moment qu'il a signé licence à l'USMA, c'est que عنده la valeur. Donc ان شاء الله اللي يلعب يأدي الدور تاعو كما لازم الحال ان شاء الله.